का जामे जम पेश करें। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم. تب علينا يا تواب وتاب الله علينا. والله عليم حكيم. نعم. والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. سلمنا يا رب، عادنا الله. يريد الله أن يخفف عنكم. يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. قوينا قلوبنا يا قوي المقتدر. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون إلا أن تكون تقتلوا
الحمد يا رب. الله اللهم زيدك. ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا. ما شاء الله، جميل جميل. سبحانك يسير يا رب. إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم الله نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. الله هنيئا لكم والمستمعين. اللهم ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض. للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما. أسأل الله من فضلك. اللهم إنا نسألك من فضلك يا الله يا رحمن. لا تحرمنا فضلك وجودك يا الله يا كريم. ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم فالصالحات قانتات
واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا وفقنا يا رب. لا التوفيق. إن الله كان عليا كبيرا. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم فالصالحات حافظات للغيب بما حفظ الله. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا. إن الله كان عليا كبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. صلى الله على حبيبه. صلوا على حضرة النبي. ألم يجدك يتيما فآوى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما
ولا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم. إن شاء الله.